اللهم داوي جراحنا ولملم آلامنا وامطر علينا رحمة ومغفرة. اللهم آمين يا رب العالمين. الله أكبر. هات شرطة معك. عزيزة أنت بنت شكون؟ أنا كي نقول الحقيقة نحس روحي نكذب. هكا تتسلي على روحك، رايز أمورك منظمة، راكز صبحك ريقك دنيتك. حل الباب، حل الباب. زاد على كف عدريتي يوسف، والتليفونات هبط عليا كي شتاء. السياسة ليه؟ رئيس الشعب هذاك تناقش معاه. قعد كان انت سي يوسف، حكايتك هما توا 20 سنة. إدارة الداخل في البرامج الكل، لا في برنامجي أنا. سكر فمك tout de suite، تحط غنية. على راس جون بنين. غدوة الصباح توفى الدنيا.